هذا سعيد جاب اليوم زوجته ياسمينة باش يربحوا في مسابقة خاصة بالمتزوجين. ها هو يا سعيد، وقيلا راك معول على حاجة واحدة أخرى. هيا نشوفوا معايا. بلاصتك هنا مسيو. هاي بلاصتك كيما طفله صغيرة. OK. سعيد. صحيح حفيظة، واش راكي؟ ça va لاباس؟ ça va لاباس، وانت بخير؟ وانت؟ لا والله غير لاباس. شنو دير هنا؟ جيت بارتي. اقعد اقعد. تعرف نعرف وين مرتك؟ لا والله غير صح. والله تعرفيه؟ OK، نخلو المعرفة من بعد، نكونسونطريو على الخدمة. OK. Attention كامل l'équipe، 3 2 1 action action. تحياتنا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من حصة شارك واربح. كما تعودنا في كل عدد نستقبلوا un couple وراح نحكيو على العشرة اللي تكون قبل الزواج وبعد الزواج، اذا تزيد ولا تنقص. اليوم راهو معنا سعيد ومدام ياسمينة. مرحبا بكم سعيد. كما قلت لكم راح نطرح لكم 4 اسئلة لمدام وتجاوبني عليهم، ومن بعد تيك نزيدو نطرحوهم لك. اذا كانت الاجوبة نفسها راح تربح معانا cadeau ان شاء الله. OK سعيد، انت دوكا راح تخرج نكمل معاها وبعد تعاود ترجع. D'accord, y a pas de problème. oui شوية شوية. لا لا سعيد، ça va؟ لاباس الله يخليك. الحمد لله. Toujours مع ال commerce؟ Toujours. Allez. Ça va؟ واش راه فاروق؟ مليح؟ والله لاباس الله bien. Ça va. Très bien. هو تفضل مسيو من فضلك. معليش. بعد نسقسي على عفسه personnelle هذا. D'accord صح. الله يهنيك سيدي احمد. Le monsieur يبقى معاك. OK، concentrez على les questions تاعك. 3 2 1 اكسيون. كما قلت لك مدام، راح نطرح لك 4 اسئلة اللي تخص الزوج تاعك وتجاوبيني عليها. قولي لي واش يحب ياكل سعيد؟ الماكلة اللي يحبها. طعام. طعام. وين يحب يسافر؟ وين يحب يسافر؟ Partout. Pardon؟ Oui, partout يروح، يحب يروح يخرج، oui يروح. قولي لي واش من البلاد اللي يحبها؟ يعني انت في فرنسا. شوف لي ربي ما يحبش فرنسا بزاف. لا لا. يحبها، راح déjà خطره عجباتو. واش من الموسيقى يحب يسمعها؟ Kabyle، معطوب، منقلات، شعبي. Coupe coupe. واش كاين؟ هذه ماشي ما عندهاش كامل الاخر تاع مرتو. نعم؟ ماهيش كامل شغل تعرفوا مليح كانها مرتو. علاش مش تعرفوا مليح؟ تريبوندي normal. سمحوا لي parce que نعرفوا سعيد، نعرف حاجات اللي واش يقول لي ماشي. Non non، هذه زوجتو، هذه بنتهم. Concentrez على الخدمة ديالك. OK، concentrez على الخدمة ديالك. انا نقول لك c'est la dernière fois كيف عفسه personnelle، معليش؟ معليش قبل ما نكمل، شحال تكون متزوجتو؟ علاه؟ عندنا 5 ans، قريب 5 ans. Pourquoi؟ ما على باليش بلي مزوج، ما قاديش بلي مزوج. معليش خلاص خلاص، ومن بعد نكسر normal نكملوه. دوكا عندي émission نكملوها من بعد، حنا خدامين من بعد نكمل. علاه؟ ومن بعد نكسرو. OK 3 3 2 1 تبسمي كاميرا، تبسمي. خلاص c'est bon نخرج. دقيقة نكملو برك هذه madame s'il vous plaît. Madame كيما قلت لك مدام، قولي لي واش من la couleur اللي يحبها؟ La couleur اللي يحبها سعيد؟ قولي لي مدام واش من la couleur اللي يحبها سعيد؟ يحب toutes les couleurs يحبها. نعم؟ يحب toutes couleurs. كامل. Oui. OK. دوكا بعد ما جاوبتني مدام راح نستقبلوا معنا سعيد ونزيدوا نشوفوا. مسيو سعيد. نعم. دقيقة. وين تعرفي سعيد؟ تقولوا ميكرو. معليش مدام، بعد هذيك نكسروا نكملوا بعد نكسروا. OK ما تقلقيش تعيشي، نكملوا بعد هذيك الساعة. ما عجبكش الحال كي عرفني؟ ما عجبنيش الحال خلاص. علاش؟ انا تانيك ما عجبنيش الحال دوكا كي عرفت بلي مزوج. ايه parce que ما كنتش على بالي بلي مزوج. كيفاش ما على بالكش؟ ما على باليش نهضر انت معاه. تهضري مع واحد ما باليش هو ما على ما على باليش. ولا bague اللي داير اللي OK، تفضل، تفضل هنا. bague. OK. شوفي شنو bague تاعو. Concentre-toi sur الهضره. 3 2 1 équipe action. هيا. سعيد سكن روحك شوية. سعيد يا لالا. هيا. سكن دقيقه، يسكن روحك. راهو bien، راهو bien. خلاص OK. هيا. كي ما درتو فيا حاله. روح كان روح. 3 divorce. C'est bon، راح نبداو. OK. Action monsieur سعيد. يا سعيد خدعتني. دوكا نعاود نولي لسعيد. راح نطرح لك نفس الاسئلة اللي طرحتهم المدام وراح تجاوب لي عليهم، اذا كانوا كيف كيف راح تربحوا معنا cadeau. OK؟ Y a pas de problème. سعيد، قول لي وش الماكلة اللي تحب تاكلها؟ حاجة خفيفه، les frites شوية برك. Voilà، حاجة خفيفه. تحب تسافر؟ قول لي سعيد، وين تحب تسافر بزاف؟ المروك، Tunisie. سنيك سنيك، علاش تقول لك questions؟ باينة ما تعرفش. Suspense répond. مازالو toujours 70 ديالك. Toujours. Arrête، coupe coupe coupe. OK يا اخي. مكتوبة لك. كاين مونتاج، علاش يا نديرو بنتي، ما هكذا؟ تسقسيش الناس على خلاص. صوالحهم. سمحوا لي، c'est bon، نكمل معاه، خلاص سمحوا لي. تبني سيد احمد. ما كنتش نستنى بلي يطيح واحد نعرفو. سيد احمد، هذه ما تزيدش تخدم معايا. مدام، هي تخرج، هي تخرج، هي تخرج. خلاص خلاص، راح نهبل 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 نهبل، نروح ن suicider directement. شوفي شي دقيقة سمعي واش صرا. دقيقه. استنى. بعدي بعدي بعدي. واش درت لك انا؟ واش درت لك madame؟ Madame، madame، s'il vous plaît. انا خرجها، انا خرجها، انا خرجها. حفيظة خرجي، حفيظة. اللي راجلي هذه. C'est bon، اقعدي اقعدي مدام، اقعدي. C'est bon، c'est bon. اعطوني تشرب، اعطوني شوية ماء، اعطوها شوية ماء. Vite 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 vite، اعطوني شوية ماء. شي خدمات. بسم الله، بسم الله. وين سعيد؟ هاكي. Caméra cachée هذه ولا؟